عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنعمل المكرونه النجرسكو. معايا دلوقتي كيلو من المكرونه سلقاها نص سوا عشان طبعا هتخش الفرن، ومعايا دلوقتي نص كيلو من السوسيس، وان شاء الله هتعجبكم. ونسمي الله ونصلي على رسول الله. البشاميل كده معايا السمنه على النار، وهنحط كده 3 معالق من الدقيق، وهندي كده تحميصه كده للدقيق. بعد ما الدقيق اتحمص مع السمنه هضيف بقى اللبن. معايا كيلو من اللبن، وهقلب كده. احط الملح، حطيت كده الملح، وحطيت مرق من الدجاج، وهنقلب كده لحد ما يديني القوام بتاعه. وكده البشاميل بتاعنا كده خلص، كده القوام بتاعه شايفه كده. عشان انا بقى عاملاها اقتصاديه من غير جبن ولا اي حاجه، هحط بقى معلقه سمنه بعد ما اخلص كده، هتديني بقى نكهه تانية وطعم تاني. بس كده خلص معايا مع بعض السوسيس. انا حطيت على الطاسه على النار فيها سمنه، وهنزل بقى كده بالسوسيس، هنشوح كده. بعد كده ما شوحته شويه هنزل بقى بالبصل كده، بصله مبشوره، وهنقلب كده تشوح معايا. احط بقى التوابل، كمون وفلفل اسود وكركم والملح، وهنقلب كده. كده خلاص خلص معايا كده. بقى كده الصينيه، وحطيت البشاميل كده من في القعر كده من تحت، وهجيب نص المكرونه هوزعها كده. المكرونه كده في الصينيه، هجيب بقى السوسيس بتاعي وهوزعه كده في الصينيه. بقيه المكرونه بتاعتنا كده، البشاميل كده من على الوش كله، كل البشاميل اللي عندي، وهوزع كده. خلصنا المكرونه بتاعتنا بعد ما طلعناها من الفرن. شوفوا جميله ازاي، محمصه وجميله. واوريها لكم كده ادي بالشوكه اهي، جميله جدا جدا. جربوها تعجبكم، ويا ريت تعملوا لي لايك وشير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.